السلام عليكم. النهارده باذن الله هنعمل مشروب جميل جدا ومفيد للتخسيس ولنزلات البرد والاحتقان والسعال واي حاجه عندنا، وفي القولون كمان مفيد جدا للقولون، واي حاجه عندنا لنزلات البرد او بنشتكي من اي حاجه في زورنا او صدرنا مقفول من البلغم. المشروب ده مفيد جدا جدا له. يلا نشوف المشروب بتاعنا ده عباره عن ايه. انا هستخدم في المشروب ده او الوصفة دي اوراق النعناع الاخضر، ولو مش موجود عندك نعناع اخضر استخدمي النعناع الناشف مفيش مشكلة. هجيب حلة او كسرولة وهحط فيها مية وهحط فيها اوراق النعناع وهحطها على النار وهسيبه لحد ما يغلي. هسيبه يغلي غلوتين او 5 دقايق كده بالتقريب. وبكده النعناع بيغلي اهو. انا سبته يغلي حوالي 5 دقايق. هطفي عليه النار بقى، هسيبه بقى لحد ما يهدى خالص حوالي 10 دقايق لحد ما النعناع يهدى والطعم بتاع النعناع ينزل في المية ويبقى لونها غامق شوية. ودلوقتي بقى بعد ما النعناع هدى هصبه بقى في الكوباية وهعصر عليه نص ليمونة. لو طبعا هتشربوه للتخسيس مش هنحط فيه سكر، ممكن تحطوا معلقة عسل. لو هتشربوه بقى طبعا لنزلات البرد جميل جدا. للي عندهم برد واحتقان في الزور بصراحة جميل جدا. هحط بقى عليه معلقة سكر، ده اللي هما مش بيعملوا دايت. اما اللي بيعمل دايت ممكن يحط معلقة من العسل او ممكن ما يحطش حاجة خالص. وبكده بقى عندي مشروب جاهز جميل جدا جدا للتخسيس وجميل لنزلات البرد واحتقان الزور والسعال. لنزلات البرد عامه بقى حلو قوي قوي ومفيد قوي. طبعا النعناع له فوائد كتيره جدا جدا، وكمان مفيد برضو للقولون. وبكده خلصنا المشروب بتاعنا ويا رب يعجبكم. متنسونوش بقى في اللايك والشير، واللي اول مره يشوفنا يشترك في القناه ويفعل الجرس عشان يوصلوا كل جديد. بألف هنا.